اي والله ويعطوك exoption ولا هادي. اي والله تنكتب بك نخرج نجري عليك، ما بغيتيش تخدم صافي نجري عليك. هاكا هضر معايا، كيهضر بطريقة شوية اللي قال شي حاجه. قال لي رجع عندنا المريفين ندخلك عند général. قال لي لا لا لا، قال لك شي حاجة جي عندي ندخلك عند général. دابا انا خوتي كنت مريض، كنت متبع على ودني، كنت مريض متبع على الودن ديالي، ولكن حتى هما خوروني في واحد اللقطه. انا جاي نعاود لكم قصة من الاول. كنت اخوتي كنت برطيت على ودني، مشيت غير عند في الاول غير عند الطبيب ديال القشله. الطبيب ديال القشله هو يعطيني واحد 15 jours، عطاني 15 jours الراحة بالدليل، تقلبني بكل شيء. المرة الثانية قال لي غنصيفطك الماريفي. مشيت للماريفي عاوتاني، قلبوني، داروا لي سكانير، داروا لي المسائل، لقاوني انني بصح انني مريض في ودني. عطاوني ثاني واحد ال repos، عطاوني واحد l'exoption travail forcé، وعطاوني واحد الراحه، واحد ال repos نرتاح. المهم انا باش ديتو لهم التكانه، عطيتو لهم واحد الكيدار، واحد ال planton ما كيحملنيش بدون سبب، واحد ال planton ما كيحملنيش بدون سبب، بدون سبب، ما تنعرفو ما كيعرفني، ما ساكن معاهم في تكانه ما والو، بدون سبب. احسن بقى كيحرض عليا، بقى كيحرض عليا، قال لي الشعبي غتمشي تخدم كذا. قلت له اخويا والله ما نخدم اخويا، راه مريض، راه عندي الورقة، عندي الورقة كذا، هادي هادشي اللي كاين. قال لي ما بغيتيش غنطلعك عند ال chef de corps. ال chef de corps هو الكولونيل المسؤول الاول هذيك التكانه. قال لي غنطلعك عنده. قلت له صافي نطلعوا عند ال chef de corps. طلعنا عند ال chef de corps، قال لي انت باغي ما بغيتيش تخدم كذا. قلت له ماشي بغيتش نخدم، قلت له راه المؤمن مصاب، انا راه مريض، راه عندي وريقات السبيطار، ها هما وريقات. قال لي واخا عندك وريقات السبيطار غتخدم. قلت له راه مريض، راه ما كنقدرش، راه كاتب لي travail forcé وعطيني ال repos، راني عيان. قال لي ما بغيتش تمشي les arrêts. قلت له انا راني مريض، راه ما نقدرش نخدم، لا كنت نمشي les arrêts نقدر نرتاح فيه بلا ما وليت بخير مزيان. قال لي سير les arrêts ديال امك، عندك 15 jours ديال الحبس. قلت له مرحبا، نمشي 15 jours الحبس. دخلت اخوتي، مشيت للحبس، حيدت، جبت بونجا ديالي، دخلت للحبس، جبت في ذاك الحبس، ارتاحيت مع راساتي، نعست. الحبس كنرتاح فيه النهار الاول، النهار الثاني، الثالث، الرابع، الخامس. المهم غادي كنهرس ديك 15 يوم ديال الحبس. المهم دوزت داكشي اللي قسم الله، دوزت ديك 15 يوم. انا خرجت شوية يقول لي غطلع la garde، تولي انت تضرب غير la garde. قال لي صافي هذا هو ال service ديالك، انت ما بقاش تخدم مع بوليس لا مع والو. قلت له انا اصلا ما بغيتش نبقى نخدم مع البوليس، ما عنديش مشكل. انا اصلا خدمة البوليس ما كنحملهاش. علاش؟ حيت فيها تماره فابور، وفيها الدل فابور، وفيها الاهانة فابور. عرفتي علاش ما كنحملش ديك خدمة البوليس؟ غير باش نحطك في الصورة، انا راه دخلت عسكري، كون دخلت بوليسي كنت دخلت بوليسي، انا دخلت عسكري. ما علينا، دير كرسي وجلس، زعما غير ديك اللعبة زكاره. انا خدمت مدمدم، خدمت مدمدم، مشيت غير جلست. ودابا باش غير جلستي بحال صافي حواك. مشيت غير جلست النهار الاول، النهار الثاني، قلت لهم اودي راه عيان بتشوف الطبيب وهادي، ولاو كيتهربوا ليا من تشوف الطبيب. ومادام انت كتجلس صافي راك ضربتي في ديك الورقة حواك. انا طحت لهم تما في اخويا، طحت لهم تما، وانا مريض كذا هادي، طحت. جاو مالك ما مالك. طلع عند ال chef de corps، طلعت عنده، قال لي شوف غنصيفطك الماريفي، اي والله ويعطوك exoption ولا هادي، اي والله تنكتب بك نخرج نجري عليك، ما بغيتيش تخدم صافي نجري عليك. هاكا هضر معايا، كيهضر بطريقة شوية اللي agressive. قلت له مرحبا، احتي راه ماشي à vos ordres. لغد لي اخوتي العزاز، لبست حويجه شي ال civil، فهمتيني، لبست حويجه شي ال civil، طلعت الماريفي، طلعت للرباط، طلعت للرباط، من كازا للرباط. مشيت للرباط، دخلت الماريفي، دخلت الماريفي، دخلت الماريفي، مشيت عند واحد القبطان، مشيت عند واحد القبطان تما طبيب، هو اللي شافني. السلام يعني احتراماتي. قال لي مالك؟ قلت له شنو كاين، شنو كاين، شنو كاين؟ قلت له انا راه مريض وعطيتوني نتوما الاوراق وهذه وهاد الناس. قال لي عطيناك حنا الاوراق؟ قال لي عطيني الاوراق اللي عطيناك. عطيت الاوراق، طن طن. داني ندير واحد الميزان ديال السمع، درنا الميزان كذا اللعيبات. هو يقول لي انت مريض خاصك تريح، راك جبناك ترتاح ترتاح. شكون قال لي؟ قلت له ال chef de corps قال لي راه الناس كتعطيك مسوديت دير موت. انا قلت له راه ال chef de corps ديالنا قال لك اسيدي نتوما كتعطيونا هاد الاوراق هادو وحنا كنعطيوكم الفلوس وكتعطيونا الاوراق، بحال كتسمسروا معانا. قال لك ياك؟ قال لي ياك. قلت له والله الا هادشي اللي قال لي بالله. اخوان، اللي دار follow جديد يفعل الجرس، اللي دار follow جديد يفعل الجرس، اللي دار follow جديد يفعل الجرس. قلت له والله الا هادشي اللي قال لينا بالله. قال لك اسيدي حنا كنمشيو للماريفي وكنبقاو تبيعوا نتوما وتشريو معانا. قال لي ياك؟ قال لك هادشي؟ قلت له والله الا قال لي هادشي. قال لي شوف exoption، هو يعطيني exoption ثاني ديال 3 mois، عطاني 6 شهور، ولا عطاني 6 شهور. قال لي exoption ديال 6 شهور. اسمع خوتي، انا حبست سالت ال connexion باش ما تبرزطوناش. هو يعطيني exoption ديال 6 شهور، عطاني exoption ديال 6 mois، ويعطيني 15 jours ديال الراحه. exoption ديال 6 mois ما نديرش شي travail forcé، وعطاني 15 jours ديال الراحه. قال لي هاك، ولا كانت شي حاجة قال لي رجع عندنا المريفين ندخلك عند général. قال لي لا لا لا، قال لك شي حاجة جي عندي ندخلك عند général. ومع ذلك الشافعي شريف، الشافعي ما كيبغيش يادي، واخا هما ولاد القحاب كيادي، والشافعي ما كيبغيش يادي، الشافعي ما كيبغيش يادي، واخا هما ولاد القحاب كياديو. حركوا معنا الشاطئ اخوتي العزاز، تحياتي لكم. المهم ما علينا، المهم مشيت لهنا مزيان اخوتي العزاز. مشيت قلت لكم المريفي، شافني واحد الطبيب القبطان. من شافني داك الطبيب القبطان هو يقول لي مالك انت؟ قلت له ودي شنو كاين شنو كاين، وراه واحد الكولونيل ديالنا chef de corps كيقول لك نتوما كتعطيونا هذا الشيء بالفلوس وكتبيعوا معنا وتشريو وكذا وهادي، وانتم déjà قلبتونا. تاكد من داك الشيء اننا عطيتو الاوراق، تاكد انني بصح راه جيت عندهم، عطاوني ال repos، داني لواحد، درت واحد الكشف ديال الميزان، لقاني بصح راني معيان من ودني.